السلام عليكم، معكم جواد من هذه القناة. فيديو اليوم عبارة عن رسمة غزال بالشكل الهندسي. هذه السلسلة من أحب السلسلات عندي في القناة، بتشوفون فيديوهات ما شاء الله بمثل هذا الأسلوب في الرسم. طبعا بخلي لكم الفيديوهات المشابهة في علامة التعجب حق تشوفونها وتعطوني رأيكم فيها، وأي واحد مضبوط أكثر من الثاني. وبخلي لكم تعليقاتكم في الزاوية اللي تحت مثل ما عودتكم، لأني وعدتكم أني أحتفظ بكل تعليق يوصلني على هذه القناة. ولا تنسون تكتبون لي شنو حابين تشوفون الفيديو الجاي علشان اشتغل عليه واجهزه قبلين. راح اخليكم مع الفيديو حاليا تشوفونه على راحتكم بدون هدرتي، لان ادري ان انا اهدر واجد، فاستمتعوا بالفيديو. بس قبل لا تطلعون تأكدوا انكم مشتركين في القناة ومفعلين جرس التنبيهات، وخلوا لنا لايك، ونشوفكم في مقطع ثاني.